transformation. أولا transformation. La transformation اللي غندرسو هي la détente. بعدا نشرحو شنو كنقصدو بلا détente. détente العكس ديال la compression. la détente هي فاش شي حاجة كنوسعها. دونك la détente التوسع ولا تمدد. اوكي détente isotherme. غنشرحو شنو هي isotherme. réversible. Ok, donc nous allons commencer par la transformation réversible d'un gaz parfait. Nous allons commencer par la détente réversible. Donc سطروا معايا لي مو كلي كلهم غنترجموهم. parfait. شنو تنقصدو بديتونت؟ détente tout simplement نشرحها في الشيما. كيكون عندي واحد الإبرة بحال هكا، هادي هي ليطا نسميها ليطا 1. فشنو كندير؟ كنطبق واحد لا بريسيون اكسترن في هاد المنحى هذا. كنجبد الإبرة. شنو كنلاحظ ملي كنجبد الإبرة؟ أن وي تري بيان شنو غيطرى الحجم. كنلاحظ أن الحجم كيتزاد. اوكي دونك بحال قلتو في ليطا 1 كان عندي واحد الفوليوم V1. هي الديتونت هو العكس ديال لا كومبريسيون. تري بيان V1 وهنا ولات عندي V2. دونك فوالا بويسكو إلي ريفيرسيبل. داكوغ دونك لكل فعل ردة فعل مساوية في الشدة ومعاكسة في الاتجاه. دونك إلا كنت كنطبق واحد الضغط في دو droite vers la gauche شنو غيطرى ليا الشباب؟ يلا تري بيان غادي يعاود يتجبد هنايا با لا بريسيون انتيريور. اوكي دونك لا بريسيون اكستيريور تيجبد و لا بريسيون انتيريور تيرد ليطا انيسيال. اي سي بور سيت ريزون كنلاحظوا انه ويمكن لكم ديروا هاد التجربه في الدار الإبرة تجبدوا وغتلاحظوا انها كتعاود ترجع للمرحله البدئيه ديالها بحال واحد الكاري. كتحط واحد الحجره كتجبدها للور وكتعاود ترجع لك للقدام. اوكي بحال لاستيك كتجبدو كيعاود يرجع كما كان. لا ميم شوز ايسي. الوغ شنو كنلاحظ هنايا؟ باش يوقع عندي هاد ليكيليبر هذا، باش يكون عندي سيستيم اون ايطا ديكيليبر، خاص ضروري تكون عندي حنا هنا نبقاو نفهمو الكور ديالنا ماشي نبقاو غير نحفظو. دونك غادي نقولو هنايا ان لا بريسيون اكستيريور الضغط الخارجي يساوي الضغط الداخلي. تري بيان فوالا. دونك كيسكو جو رومارك ايسي من V1 ل V2 شنو كنلاحظ؟ ان بيان سور au cours de la transformation je fais quoi? J'ai diminué. Très bien, là le volume augmente. Voilà, c'est pour cette raison نلاحظوا ان الحجم النهائي V2 est supérieur à V1. Très bien, donc غادي نحاولوا دابا ندرسوا نحسبوا لو طرافاي في الحاله d'une détente isotherme réversible. شوف قصدو بإيزوتيرم دونك سي تو سامبلومون هي انني ننتقص من واحد درجه الحراره بدئيه مثلا 25 دوغري سي، في درجه الحراره النهائيه لقيت 25. cela veut dire كأن درجه الحراره إلي كونستانت. داكوغ ثابته. دونك فين ما تشوفوا هاد ايزوتيرم، فين ما تشوفوا هاد ايزوتيرم نعرفوا بان ايزو كتعني ميم تيرم كتعني تمبيراتور. دونك ستادير ميم تمبيراتور. عقلوا عليها ميم ايزو كتعني ميم température. Donc isotherme tout simplement il y a lorsqu'on a une température qui est constante. Très bien. Alors شنو كنلاحظ؟ كنلاحظ ان ملي كندير لا ديتونت ايزوتيرم ريفيرسيبل ان لا بريسيون اكستيريور تساوي لا بريسيون انتيريور. دونك هنا سي تو سامبلومون شنو غادي ندير؟ غادي نحاول نحسب لو طرافاي. دونك لو طرافاي كنحسبوه بالطريقه التاليه. الشغل work دلتا دبليو كتساوي ناقص بي اكستيريور فوا دي دو في. عقلوا على هاد العلاقه، هادي هي اهم علاقه pour calculer le travail. عقلوا عليها. Donc cette relation très intéressante. Alors يلا شباب
دونك غادي نحاولوا بعدا اول حاجه نعرفوا هاد العلاقه منين جاتنا. باش نعرفوا هاد العلاقه هادي منين جاتنا غادي نشدوا واحد القرعه ولا واحد البيدو. واحد البيدو بحال هكا فوالا. غادي نطبقوا عليها سيدي واحد لا بريسيون اكستيريور. نطبقوا عليه واحد لا بريسيون اكستيريور هاد المنحى. شنو كنلاحظ شنو غيطرى لهاد البيدو هذا؟ البيدو هذا غادي تكمش غادي تشوه. اوكي غادي نضغطو اللي بحال هكا. اوكي دونك شنو كنلاحظ؟ كان عندي في 1 ولا عندي في 2. شنو كنلاحظ الشباب؟ تري بيان ان في 2 il est inférieur à V1 يعني ان V2 moins V1 elle est négative و V2 moins V1 هي اللي كنسميوها دلتا V. دلتا V يعني la variation de volume elle est négative. دلتا V صغيرة يعني automatiquement la dérivée ديالها دلتا V غادي تكون très bien. donc la dérivée غادي تكون diminue. ok la dérivée pardon تكون négative. الاشتقاق ديالها غادي يكون سالب. très bien. alors هاد السالب هي ملاش جاتنا. دونك لاحظوا معايا si j'exerce une pression extérieure شنو كنتسبب في نقصان الحجم. et c'est pour cette raison كنزيدو واحد لو موان ici. دونك ملي كنضغط على قرعه شنو كنغير فيها؟ كنغير فيها لو فوليوم. شنو السبب اللي كيتغير اللي كيخلي الفوليوم يتغير؟ هو انني كنكزرسي واحد لا بريسيون اكستيريور. اي فوالا هنا كنكونوا فهمنا هاد العلاقه هادي منين جات. الوغ دابا غادي ندوزو للمات. donc on va passer maintenant aux mathématiques. calcul de travail dans le cas. donc نحطو على شكل question. question 1 calculer le travail alors calculer le travail dans le cas d'une détente isotherme. يلا بينوا لي يا شباب. isotherme réversible. calculer le travail dans le cas d'une détente isotherme réversible. donc كل حاجة كنحاول نترجمها. لو ترافاي أول حاجة لو ترافاي كيفاش غندير نحسب لو ترافاي؟ لو ترافاي كنحسبو بالعلاقة التالية دلتا دبليو إيكال موان بي إكستيريور دي في. ثاني حاجة ديتونت. ديتونت باش كنترجمها باردون دونك ديتونت كنترجمها لأن لو فوليوم شنو غيطرى ليه au cours de la transformation on aura une augmentation du volume. isotherme لاش كنترجمها في المعطيات دونك isotherme très bien كنترجمها لاش؟ كنترجمها لأن la température reste constante. réversible لاش كنترجمها؟ réversible oui très bien كنترجمها لأن la pression extérieure la pression externe كيساوي la pression interne. ونتوكل على بركة الله ونبدا في الحساب ديالي. دونك on a يلا تبعوا معايا مزيان. كنحاول نصغر هاد القلم شويه. دونك on a delta W égale moins P extérieur d de V. cela veut dire quoi? cela veut dire إلا بغيت نطير هاد الدلتا هادي الاشتقاق هذا شنو غادي ندير؟ غندخل لانتيغرال. ندخل لانتيغرال شكون اللي كيتغير؟ هو الفوليوم. دونك لانتيغرال من الفوليوم في 1 الفوليوم في 2 دو ميم إيسي غادي ندخل لانتيغرال في 1 في 2. الوغ إلا دخلت لانتيغرال شكون هي الدالة الأصلية ديال دبليو؟ تري بيان. شكون هي الدالة؟ شكون هي الدالة الأصلية ديال اف بريم مثلا؟ هي اف.
Ok. Donc, tout simplement, il y a W. Ou W, نسميها W réversible de la transformation من الواحد للجوج، من l'état واحد l'état جوج. شحال كتساوي؟ Oui, très bien. C'est l'intégrale V1 V2. دونك هنا غادي نزيد واحد اللعيبة مهمة جد مهمة d'un gaz. نزيدوها s'il vous plaît. d'un gaz parfait. gaz parfait. ملي كنهضرو على gaz parfait باش غنترجمها PV égale NRT. عقلو عليها حتى هي غنحتاجوها في الحساب. دونك ملي تسمعو gaz parfait عرفو بان راه PV égale NRT. دونك إلا كانت PV égale NRT يمكن ليا نعوض هاد البي هادي. متفقين معايا ولا لا؟ دونك PV égale NRT. دونك شحال كتساوي P كتساوي NRT sur V. Très bien. Donc غنلقاو V1 V2 NRT sur V باش يبقى عندي ان سول فاريابل اللي هو V. دونك إلا لاحظتو معايا الشباب هادو كلهم سو سون دي كونستونت ثوابت. وشنو كنديرو لي كونستونت الثوابت ديالنا كنخرجوهم على برا ديال لانتيغرال. دونك غادي يخرجوا لنا على هنايا. الوغ شنو غادي يبقى لنا في W ريفيرسيبل من 1 من ليطا 1 ليطا 2 شحال كتساوي ليا؟ تري بيان كتساوي NRT. تري بيان. l'intégral تكامل من V1 و V2 T de V. très bien sur V. oui. alors شكون هي الدالة الأصلية ديال واحد على X؟ la fonction primitive ديالها هي log. bien sûr log n'est pas rien. ok. logarithme. donc log de X. دونك الدالة الأصلية ديال واحد على V. شنو كنقصدو بهاد دي في الشباب باش نكونو واضحين؟ دي في كنقصدو بها أن المتغير هو في. دونك دي في سور في شكون هي الدالة الأصلية؟ هي log de V. très bien. alors شنو غتبقى لنا هنا؟ وما نساوش واحد الموا سي تري انتريسون. دونك سي j'ai oublié ici de mettre le moins. donc NRT. فوالا غادي ندير اونتر كروشي اللوغاريتم ديالاش ديال في. تري بيان. من ليطا انيسيال ليطا فينال. دونك من في 1 ل في 2. فوالا. الوغ شحال غتطلع نلقى فينالمون في W ريفيرسيبل من 1 ل 2 كتساوي ليا تري بيان موان NRT log de V2 sur V1. très bien. alors finalement W réversible من 1 ل 2. alors كي اللي غيقول لي كي درتي لهاد V1 sur V2 نعاود نكتبها بطريقة مراحل باش منخرقش المراحل. هي log donc بين قوسين log de V2 ناقص log de V1. justement un rappel اللي كنت ليه المات. دونك باسكو كاين طلبة SVT BCG اللي كيتبعو معانا. دونك اللي تنسى ليه المات log de A موان log de B شحال كتساوي لينا؟ كتساوي لينا log de A sur B. alors tout simplement W réversible هي هادي ولا هي هادي حسن قلت لي غنأثر عليها دابا بالكحل. هي اللي كتعطينا طريقة باش كنحسبو لو طرافاي الشغل في الحالة ديال ايزوتيرم ريفيرسيبل d'un gaz parfait. فوالا دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا سيونس الشباب. اللي كان عنده شي كاستيون يخليها لينا في الكومونتير. Donc, partagez avec vos collègues en n'oubliant jamais que le bonheur ne diminue jamais lorsqu'il est partagé. تهلاو ليا في راسكم بزاف وعرفوا انكم الا ما تهلاوش فيه ما كاينش اللي غيتهلا فيه.